راه vraiment نرفين. صحيت خويا. صحتك. الله يحفظك الراجل، صحيت، ماشي مشكل. زيدك سكر؟ لا لا، مليحة بزاف عليا، صحيت، الله يحفظك. Déjà اصلا السكر هذه عندي، شو شحال عندي السكر، شوف با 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 با. بزاف عليا. شايله هذه ماشي كابس وراها léger، بالك نزيدها نقرا تاع السكر، خاطرها مرة نزيدها نقرا تاع السكر. En tout cas par rapport le régime، c'est اليوم راني في quatrième jour، الحمد لله يا ربي. هاي الصباح دروك كيما دروك الصبحية، ضربت فيها كاس تاع ما دافي ومغرف تاع عسل. كي تضرب الحسل كي شغل تقهويت، كي شغل ضربت حبه كاطو وكريم، راك فاهم، مغرف تاع عسل صغيرة وكاس تاع ما دافي. ما دافي شباب مليح، قلت لك شباب شباب، واه شباب. ما دافي صباح مليح، ينقي لك l'estomac، ينقي لك يدير لك ال vidange، فاهم، ينقي لك القولون، ينقي لك، فاهم كيف، مليح للصباح ما دافي. و قلت لكم اليوم راني 4 ايام ملي بديت le régime، راني نحس روحي déjà bien، فاهم. صباح راني نصبح غاية، في الليل راني نرقد تاني الحمد لله يا ربي. Donc j'essaie de نولي كيما من كنت ندير، كنت نعميها غير بالجمعة، الجمعة الجمعة ناكل، فاهم، ناكل طعام، ناكل منا، ناكل كذا، ناكل، و toujours je respecte mon régime، ناكل طعام بلا زيت bien sûr، الخضر راني غير الخضر والفواكه والسمك. كيما البارح في الليل، معليش غادا فيديو تخرج شوية طويلة les DZ، معليش انا مقصرين، ça coûte rien صبحيه انا مقصرين. قلت لكم، كيما البارح تعشيت، بطايطوس، بطاطا فايده بالثوم، سليطه كيما مداري، طوماطيس، خضرة ما درتش، درت، خيار، quoi d'autre، وهذا ما كان، خيار betterave cru خضر، زروديه la même chose، فاهم تانيك، ما فورتهم وخليتهم naturels، والثوم وزيت الشاوتين، هذا ما كان. والخبز راني courageux par rapport راني مداري ندير régime، mais cette fois-ci راني مخلوع في روحي، اقسم بالله العلي العظيم لا خبز ما حطيته في فمي les DZ، مانيش ناكل خبز، صاي ما نزيدش نشري الخبز، نشري للدار لاختها وتوفيق وكل، même توفيق اختها دخلتهم معايا في l'histoire régime، mais bon mais فاهم نفسك كيفاه، mais هما ياكلوا، بغاو ياكلوا فرماج ولا فرامج وكشكش، راني مستوبي. قلت لكم غادي نولي نعميها بالجمعة كيما كنت داير programme كيما نهار واحد الوقت، كنت par un vendredi لين كيما نقولوا حنايا نقلع لها والديها، ما ناكل، فاهم نفسي كيفاه، زعما ناكل باحترام باش ما نخسرش ثاني كاع السيمانة وانا داير ريجيم وما نقلع لها والدي، ناكل باحترام. Des fois كنت واحد الوقت يجي في قلبي par exemple مرقاز ولا هكاك عفسه ولا يجي مشحم، فاهم، ممكن ناكل هكا خطره في السيمانة، و de préférence هي في la journée تاكل في النهار parce que تحرق، mais كي في الليل faut faire très attention، في الليل هي الانسان اللي ما يبوجي ما والو. وفواكه، والفواكه فواكه منا راه تاع de saison. البارح شريت الكنطالو، يا خويا يا خويا كي شباب داك الكنطالو، يا خويا يا خويا vraiment حلوة هذيك اللي خيطها مع كانت شتها، كانت vraiment la couleur تاعها vrai orange، vraiment شابه، راه فيها كنطالو وهذه هي. Donc j'essaie de rester en forme. والرياضة البارح j'avais pas le temps parce que كان كنت لاهي بنتار صوالح ومنا وكلش والحمان، donc ما تبقاش تجري حتى فاهم نفسك كيفاه. Alors راني مخليها، قلت بالك ان شاء الله بالك samedi ولا كان عندي والو نقلع déjà نبدا، خاطر راني من قدام رمضان ما ضربش ضربه كيما قال، خاطرش الريجيم وما معاه ريجيم ولا l'effort physique. هذه on essaie de partager بيناتنا. على بالي je suis sûr et certain que كاين بزاف كيما انا هكا ils ont envie de faire du régime وكي شغل يكرهوا. بالك انا نقول ندير لكم le courage هكا، كنت تقصر معايا في les vidéos كلش تقدر دير الشيرات تاني. كشت اختنا امال، شكون يا ربي تاني كتب لي، قالت لي راني ندير une salade وكلش. surtout هاد la période هادي واحد il faut profiter le maximum parce que زمان الربيع والصيف c'est que des salades، حاجة خفيفه. alors on profite خاطر حمان ما يجيكش déjà الماكلة اصلا ما تجيكش، راك فاهم نفسك كيفاه. donc profitez غير لك من داك الزيت وكاع، surtout الزيوتات. حنا les DZ nous sommes très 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 زيت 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 زيت. la preuve انا في هذا رمضان بوراك بوراك بوراك، حسيت بها بوراك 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 مع قلعت لها والديها بالشاميه تانيك، شامية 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 شامية. alors كان على بالي بها، كان على بالي بلي الاخر تاع كيما نقولوا حنايا toujours. من بعد نعاود نكذب روحي، نعميها ومن بعد نكذب روحي راني نسي. c'est pas facile، ماشي ساهله. الانسان كما قال لك le régime ماشي ساهل. انا راها فايت عليا، c'est un petit peu difficile mais avec le temps كيما نقولوا حنايا كي تشوف انت وكيفاش تجيري، راك فاهم. يعني si عيطوا لي في التليفون، يسمحوا لي les DZ. قلت لكم parce que راني نقارع في واحد السيد راه وعاود لغيت له، عاود ما فتش عليا، عاود الغالي دروك. تعرف les DZ كيفاش قلت لكم يصبحوا شوية دايخين. قلت لك وانسان يسي يجيري le régime تاعه حبه حبه، غير درجه بدرجه، راك فاهم نفسك كيفاه. و le courage هادي هي، حاجة ما سهلة. واللي ما يقدش par exemple يدير الرياضة ويتمشى، يسي يتمشى بالخف، parce que كي تمشى بالخف تحرق، فاهم، تعرق وتحرق. حتى كي تبغي كي تتمشى حبه حبه، كان يقول لك la marche، تتمشى la marche وما تمشاش بالخف ما تحرق والو، كي شغل ما درت والو. تتمشى mais تتمشى vite، راك فاهم نفسك كيفاه. تتمشى بالخف باش تحرق les calories، راك فاهم نفسك كيفاه. هذه هي. انا نمدو لبعضنا بعض des conseils اللي بغى يدير ريجيم كيما انا ويبروفيتي. هذا هو ال moment للشباب تاع الصيف. وشرب الماء، الماء غير شرب الماء، ضرب على روحك الماء. السلام عليكم، ضرب mais ما تشرب تشرب 2 litres par jour تاع الماء. هذه كي ما تشربش 3 لتر تاع الماء مليحة، فاهم نفسك كيف. الماء مليح. évitez السكر، évitez الزيت. هذه بلا مش خاصني نحكي لك. شوف surtout الزيت، الزيت غير فوته، الزيت الدهان، هادو هما الصوالح اللي فاهم نفسك كيف. تشوف كيفاش تحس روحك bien après 10 jours، 10 ايام، 15 يوم، تحس déjà في ال corps تاعك يتبدل، تقعد ترقد غاية، تنوض الصباح bien، تولي ما تعياش، راك فاهم نفسك كيفاه. تحس روحك léger، راك فاهم، خفاف. والله العظيم انا بالتجريب. اللي بغا يدير الريجيم يبدا معايا. انا راني déjà راني في 4 jours، donc نغمض عيني تلقاها شهر صاي عاود منا. ايوا تسي تعرف حاجة اللي تضرك وحاجه اللي ما تضركش، حاجة اللي فيها الدهونات évitez. voilà. المهم les DZ راني طولت عليكم اليوم، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. واللي راه خدام يبروفيتي، واللي راه مريح، اللي راه خدام ربي يعاونه، غلط، اللي راه خدام ربي يعاونه، واللي راه مريح يبروفيتي. mais دروك نيني في المشتى في الصيف، وانا نقول نيني شوية difficile، ما غاديش يجيك الرقاد، فاهم. alors نوض بكر. voilà tous les DZ. هيا نهاركم مبارك، السلام عليكم، à tout à l'heure les DZ، ciao.